هون صفقات هبوط. دخلنا واحدة تانية من هون. أسباب الدخول خليني أشرح لكم إياها ثواني. عندنا خط اتجاه هابط عليه أول نقطة، تاني نقطة، ثالث نقطة، رابع نقطة، وعنا هون ثواني شوي، وعنا هون قناة موازية عليها كمان هون نقاط. هون في عنا منطقة دعم، هون عنا منطقة مقاومة، هون عنا منطقة مقاومة، هون عنا منطقة مقاومة، عنا ال round number، هون عنا round number، وهون في عنا منطقة دعم فيني ادخلها من هون صعود، بس ولكن مالي حابب خاطر فيها، رح استناها شوي، خليها تشوف تنزل او تصعد شوي ونرجع ندخلها. هاي الصفقات على تحول تحليلي ربحانين الحمد لله. أول وحدة ربحت، الثانية كمان على الطريق. هاي كل الصفقات. الصفقة الثانية ربحت كمان، مو شايفين؟ خلينا نشوف. طبعا هذا اللوجو الجديد، خيارات الثنائية يعني، مع أحمد. أنا اسمي أحمد، محترفين التداول، مسمي قناتي على تليجرام محترفين التداول. هي شو اسمه، يعني مسمي حالي محترفين التداول، اللي حابب يشتغل معي أهلا وسهلا بالجميع. وهي اللوجو النسر، لوجو سوريا الجديد، الهوية البصرية الجديدة، سوينا لها شموع مشموع صورة وظبطناها. هذا اللوجو الجديد. حاليا راح اشوف شو راح يصير معنا، واخذ لي صفقة تانية واوقف. تمام. طبعا شباب انا راح ادخل هون صفقة صعود، لانه هون خليني اشرح لكم الاسباب شوي. ادخل من هون صفقة، صفقتين. شوفوا لكم هون ايش صاير. نحن عنا هون مناطق دعم، وهون عنا مناطق دعم، وهون عنا، هون عنا منطقة دعم، وعنا خط اتجاه. شايفين الشموع كلها صعود صعود صعود. هون السعر صاعد بقوة. تمام. وهون عنا منطقة دعم، وهون عنا round number. فهون مفروض السعر يصعد لفوق احتراما لهدول الشموع، لأنه وصل هو تقريبا نفس القرنة وهي صار فيها اندفاع، فما أظن إنه يكسر لتحت. لحتى يحسن يكسر هدول الشموع الخضر كلياتهم مفروض ينزل لهون، مفروض ينزل لهون، ولكن ما أظن ينزل، لأنه لازم يعني يصعد بعدين ينزل. عرفتوا الفكرة؟ فخلينا نشوف شو راح يصير معنا. خلينا نشوف. أنا راح أعطيها مضاعفة واحدة، إذا خسرت راح أوقف يعني. خلينا نضاعفها بواحدة، وهي تنتين، وهي ثلاث صفقات. خلينا نشوف شو راح يصير معنا. هاي واحدة على البيع، صاروا أربعة. خلينا نشوف شو راح يصير معنا. أنا واثق إنه بشغلي، واثق بحالي، صار لي خبرة تقريبا 3 سنين، فالحمد لله رب العالمين عنا الخبرة الكافية. ولكن بالنهاية السوق يعني ما في شيء بتداول ب100%، بجوز تحترم معك الصفقة من أول مرة وتربح، بجوز تخسر معك من أول مرة، فما في شيء بتداول 100%. أنا بحلل وبشتغل، خسرت معي صفقة بدخلها مضاعفة واحدة، ربحت ربحت، خسرت بوقف، فما في مشكلة يعني. ولكن حاليا المفروض السعر يصعد من هون. خلينا نشوف. تقريبا يعني صفقتنا 20 سنة، طبعا كان كله على ربح يعني، ما شاء الله شايفين كله على ربح. خلينا نشوف. شايفين لما لكم السعر بده يصعد يصعد، انا عرفان شو عم اشتغل، عرفان شو عم حلل. الحمد لله رب العالمين السعر طالع بقوة. يلا 5 4 3 2 1، الحمد لله رب العالمين انتهوا الصفقات كلياتهم على ربح، انتم شايفين الحمد لله. خلينا نرجع نصغر ال lot. بشوفكم بغير فيديو. السلام عليكم. انتهوا الصفقات على ربح. استنونا بالفيديوهات الجاية ان شاء الله قريبا.